السلام عليكم واهلا بيكم. معاكم اسامه رستم. نزل تحديث جديد للايربودز بجميع الاصدارات. تعالوا نتعرف على الاصدارات والتحديثات اللي نزلت لكل انواع الايربودز. اول حاجه ادخل على جوجل كروم او تصفح سفاري او اي متصفح عندك واكتب في البحث ايربودز ابديت فيرجن. لو عايز تكتب العربي اكتب اصدارات تحديث الايربودز. اول ما تضغط على بحث هيطلع معاك اول رابط اللي هو تبع شركه ابل نفسه من الاصدار الرسمي وتدخل عليه. بعد كده هتنزل تحت لحد ما هتلاقي مكتوب اخر اصدارات الايربودز. شوف الايربودز النوع اللي معاك، الجيل التاني ولا الجيل التالت ولا الايربودز برو الجيل الاول او الجيل التاني. عشان تعرف الاصدار اللي عندك على الايربودز او اخر اصدار عندك بتروح على الاعدادات، بتفتح البلوتوث وتفتح سماعتك. بعد كده بتروح على علامة الاي اللي جنب السماعة وتنزل تحت هتلاقي مكتوب اصدار السماعة. زي ما انت شايف انا عندي الاصدار او الاصدار اللي عندي اللي هو 6A300. لو هنرجع تاني للموقع ونشوفه اخر اصدار الايربودز الجيل التالت اللي معايا هتلاقي الاصدار اللي موجود اللي هو 6A317. وطبعا انصحك بالتحديث دايما لان كل تحديث بينزل للسماعات بيتوافق مع الايوس 17 اللي هو 0.2.1 الجديد اللي نزل. السماعة بتعمل تحديثات واصلاحات وتحسينات لجودة الصوت. وهتلاقي كمان الايربودز برو هتلاقي نزل لها تحديث، وهتلاقي كمان الجيل التاني، وهتلاقي كمان الجيل الاول. بكل بساطة عشان تعمل تحديث للسماعة بتوصل السماعة على الشاحن وبتستخدم السماعة لمدة دقيقة او دقيقتين وترجعها تاني في البوكس او العلبة وتسيبها لمدة ربع ساعة او نص ساعة، واعتقد هو ربع ساعة بالكتير، وهتلاقي السماعة الاصدار بتاعها اتغير. ودلوقتي انا وصلت الشاحن بالسماعة وهسيبها عشان تطلع لفوق 50%. لازم السماعة تكون فوق 50% عشان تقدر تحدث السماعة. ودلوقتي السماعة وصلت ل81%. الموضوع ما خدش اكتر من 10 دقايق من ساعة ما سجلت الفيديو. والسماعة اتحدثت لاخر اصدار اللي هو 6A317 الجيل التالت. دلوقتي كله يدخل يشوف اخر اصدار عنده للسماعة ويحدث لاخر اصدار، وادخل على الموقع شوف اخر اصدار للسماعة بتاعتك ويدخل حدث السماعة. بس كده، وفي النهاية متنساش اللايك والسبسكرايب ودعم القناة وشير الحلقة عشان غيرك يستفيد. اشوفكم الحلقة الجاية. سلام عليكم.